باو سد جود جير. فقط في وقت التدريب شو سد على المكافآت. هل اني لازم استخدم مكافآت حتى ادرب كلبي؟ سبق وقلت لكم حبايبي لا مو لازم اني استخدم لهم مكافآت، ولكن هل انك تستخدم دراي فود الاكل مالتهم تعطيه دائما؟ لا، لازم تستخدم اكل يحب الكلب وما تعطيه اياه دائما. فمثلا ممكن تستخدمون الصوصج فقط للتدريب لان مو زينه، او تستخدمون دجاج، تستخدمون ايا كان. انا استخدم التريت المكافآت. ليش؟ لان الكلاب تحبها وما نعطيهم اياه الا بالسنه حسنه فقط في وقت التدريب. صوفي باو سد جود جير. فقط في وقت التدريب شو سد سد جود جير. هاي المكافآت تشتروها من محلات بيع الحيوانات، موجودة رخيصة مو غالية. يعني تقريبا اكو هذا منه الصغير ب5000، هذا تقريبا ب7000 النص كيلو، ويطول عندكم ما شاء الله. يعني اذا بس للتدريب انا ممكن سنة يبقى عندي. فهذا بالنسبة لموضوع المكافآت. تحياتي لكم عبود.